السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واغفر لنا وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم يسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا ربي تشافي لي أمي، يا ربي، يا ربي تشافيها وتشافي جميع المسلمين كافة أجمعين يا أرحم الراحمين. يا ربي تبعد عليا كحل الراس وشعب الراس. يا ربي، يا ربي تيسر لي في خدمتي وتنجحني يا أرحم الراحمين. يا رب، يا رب تتوب عليا وعلى جميع المسلمين، ويا ربي تحفظ الملك ديالنا محمد السادس وتنصره على القوم الظالمين. يا ربي تحفظ العائلة الملكية يا أرحم الراحمين. الله يرحمك أبا، ديما مبشور الزين والرجولة، كان كاع الدرب كيغير منك. ملي كنتي كتوقف في المقاطعة بحال السبع، كلشي كيحلف بسميتك الوالد. الله يرحمك أبا ويجدد عليك الرحمة يا ربي. آمين. بسم الله. فريد، اجا وليدي غادي يبرد الفطور. بسم الله. عاوتاني يا امي الرفيسه الرفيسه الرفيسه، واش هاد الرفيسه هذا؟ يا وليدي باش تعمر ركابيك، والنهار وما طال وانت واقف. كل وليدي كل واحد زدتك اتاي حتى هو يا سيدي فيه الزعتر والشيح باش تهضم دغيا. واش انا امي انا واش غادي نمشي نخدم ولا غنمشي نتفرقع؟ وغادي نعطيك شوية ديال الزهر باش ما تبقى فيك الريحة. شوف امي انا مزوج فيك النهار هذا، الحاجة الوحيدة اللي كتعجبني فيكم هذوك الدعوات المطروزين. سربيلي بشي دعوات امي، سربيلي. شنو نقول لك وليدي؟ سير وليدي، الله يخلص سربيسك على خير. امين. الله يديك في النجا ويجيبك في النجا. امين امي. بغيتك يا حبيبي ان شاء الله ينقي لك ربي طريقك. امين امين. بغيت لك يا وليدي ان شاء الله ديما تكون لفوق لفوق. امين امين امي. يا ربي امين. الا شتي طلعتيها لفوق غادي تريبي عندنا الكوميساريه. خليها غير هنا امي. شتي غنطلع لفوق لفوق امي. خويا كاتاي بعدا. بسم الله. الحاجة الوحيدة اللي كتقني هي الفيسه وكيكه. بصحتك يا وليدي. انا ما خاصك والو امي. الله يغلبك وليدي على العدو. امين امي. شوف وليدي، حضي داك الفردي اللي سرقوه لك ولاد الحرام. الله يحفظك يا وليدي، الله يعاونك. صباح الخير السي فريد. صباح الخير امي مينا. اكي صبحات الله خير العزيزة. لا الحمد لله شوية بخير، انت كي دايرة؟ اللهم لك الحمد. ايوا الله يخرج service ك على خير، سير الله يسخر ليك. يلا بنتي. ايوا سربي. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير ولدي، صباح الخير. صباح الخير عم سيدي. سير الله يسهل عليك. امين. سير الله يستر عليك. امين. سير الله يخليك ديما الفوق الفوق. امين. سير الله يعطيك شي خبزه ما برك الخبز كل la glace الشوكولاط c'est bien. احتراماتي الشيخ. ما كان معلمش انت ما بقاش كيعجبك الخدمة، ما بقيتي كدي خبار تجيب خبار، مالك؟ كلشي هاني نعمس. واحد عليك الكار اش كي وليتي؟ واخا الشيخ. دخل. مبروك، راه خرج لك الاذن بالزواج. غديري لنا شي حفلة معتبره ان شاء الله. وبالنسبة لل poste ديالك تبقاي ولا تبدل؟ انا اللي بديت، انا اللي غنكمل. من جديد؟ بلي كيوجدوا لشي عملية، سمعتهم كيهضروا مع الشيف ديالهم في التليفون، كيهضروا على شي barrage. شنو درت الشيف؟ ما حشمتيش انت؟ حتى اللي عندك طوموبيل وشوف كلاكسون اللي ضاربو من تحت السبيطار. شفت انا على كاع السبيطار كلاكسونيت على هذيك اللي ما ماركة stop ديالها. واش هذيك انت اش بينك وبين هذيك؟ عرضنا ناخذ الوريقات، ناخذ الوريقات نشوفوا كي داير انت. ما نكذبش عليك الشيف، نسيتهم. نسيتيهم يا صافي. دابا الطوموبيل خصنا ندوها للفوريان وغتخلص 700 ديال الغرامة. كنت الحبس. قلب قلب جيوبك مزيان، شوف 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 les petites poches، قلب شوية، قلب راه تقدر تلقى شي وريقات تما. واش شتي الراجل الا ما عندكش الوريقات وما داير السمطه دوز مني. يلاه سير الله يعاونك. ها الخبز. سي ابراهيم السلام عليكم. عطيني واحد جوج بيضات و50 غرام ديال الزبدة. هادشي ما كافيش، خلصوني في القديم كله، ما تبقايش تجي عندي تجيب لي فلوس. وما هادشي اللي عطاتك شنو هو؟ وهداك الشيء اللي كنسالكم. ياك السي ابراهيم ياك. وبنادم ما عنده وجه ما كيحشمش. كمال علاش حشم؟ ما كايناش. قولي لولدك يجي يخلص اللي عليه. عرفتي المخالفة ديالك شنو هي؟ ماشي جماعة. هذا ما بقاش عندك انت triporteur، هذا راه ولا عندك رموك خاصينو غير بلايك. فين غادي بهاد الكراسة والطوابل وتقشقش؟ دير عندي الحاج الهواري. شنو هو؟ الهواري. الهواري. وهاد الهواري علاش غادي يجوج بنته ولا ولده؟ بنته. بنته غتجوج، غتمشي دير ال week-end في تركيا، وانت غنهزوك هاد الموتور نحطو لك في ولا la casse. الله يرحم الوالدين، عند وليدات هاد وليدات ولدو غنتوما. انا خليونا نشرفوا في هذا ال rond-point. والله ما عندي. لا راه عندك. تبان واحد الراجل معمري انت عندك كل الخير انت، اما كتبغيش تبين. اجي حدايا. شوف هادشي. الله يعطيك الصحة انت زماري. وبدلوا عندنا ال disque. شتي على شوها؟ هرسينا لالا، حطينا في الكروسه باش بقيتي على خاطرك. حاشا. عرفتي علاش وقفتك؟ يمكن حيت ما دايرهش الصمته. واش عمر حتى واحد ما قال لك انت راك واحد التوته ما كاينش بحالك؟ والحمد لله اللي ما درتش هاد الصمته باش نسمع هاد الكلام الزوين على الصباح. حيت انت كون درتي الصمته غادي ننزلك الطوموبيل غنديرها لك الفوريان. هاد دوك الوريقات. وعاد كنتي كضحك معايا ما فهمتش زعما، سيفتي عليا من وراق؟ وراق ديال الزواج. ما مجوجاش. سبحان الله، والله لسه ما باقي ما عطيتش ديال الحنة وما عنديش با. راك بوليسي زعما، شنو دابا كتحرش بيا؟ لا لا حاشا، واش نتحرش بك؟ واش انا كنضحك معاك من الصباح ولا نسامحو كاع ونصيفطوك ما نديوش الطوموبيل الفوريان؟ اجي قول لي التوت، دابا بغيت شي واحد فينا يلقاك. دوز عندي الخدمة بالحق مور 12 الليل. انا نجي اختي باش خدامه حتى 12 الليل، شنو غادي مكرفس عليك؟ سول على كباري سونيا. كباري؟ واش كاين الطبه؟ كباري. شي ديري هنا؟ جيت نشوفك. علاش كاين شي مشكل؟ لا، حيت ما عمرك جيتي عندي الخدمة وصافي. جيت نشوفك باش نقول لك خرجتنا l'autorisation الزواج. C'est vrai؟ صافي بلا ما نطول عليك نخليك تخدم، عيط لي منين تسالي. Je t'aime. واش ضروري ديما خصني نبقى نجي باش ندوز هاد ال permis؟ وشوف معايا شي حل، رانا مسافرة. نشوفو. زكية بنتي الحداقه والتباته والحصانه، وعينيها ما كتهزهمش في بنادم. دابا هنا تبارك الله، الله يسهل عليها. يا ربي امينه الاخيرة، ويجيب لها ربي شي نقره فين يغبر نحاسها. دابا يجي باقية صغيره، الله يسهل عليها، الله يجيب غير الصحة والسلامة والعافيه. الله يرضي عليك بنيتي، الله يحفظك. تبارك الله تبارك الله. الله على سلامة وليدي. الله يسلمك. واش جايب تقلع حبيبي؟ غنمشي تلقيت 300 كيلو نجيب نجيبو لك. سيدي عاوني السي فريد، ويلي سيدي. على السلامة السي فريد. انت راه معذبك امي، نسيتك حتى انا. لا حاشا، لا ويلي ما بيناتناش، بحال كنشقى في دارنا. بيبيه يا اليوم غادي نتعشاو بها ياك؟ بلا عندكم بها. لا لا كاين غير انا ولدي. بالحق مرحبا بك انت وبنتك معنا في العشاء. بارك الله فيك. يلاه امي نمشيو. لا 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 فين غادي نجيب؟ لا شوف ايا واحد 100 درهم سير خذي باش شوية ديال داكشي كاوكاو وزريعه وداكشي. لا ما بيناتناش. لا خذي خذي شدي من عنده. خذي خذي الهدية ما كتردش، خذي. الله يعطيك صحيحتك. امين. سير انا بغيت لك الستر. سير امين. الله يحطك علينا. امين امين. الله يجعلك ديما الفوق الفوق. امين. سير انا بغيت لك خبزه. لا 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 صافي حتى الخبز لا. شوف سير وليدي دخل، سير تبارك الله عليك. الرا الله يرضي الرا زيده. الله يلا حبيبي يعلم زيناتها. الله يرضي عليك بنيتي، الله يحفظك. واخا يلا خليناكم على خلينا نشوفوا حبيبي. ولا امي؟ لا ولدي غير كل، انا عندي شنو يدوز. مالك عاوتاني؟ واش هادشي كله عليك زكية؟ هادي وحده وكاينه وحده اخرى. شنو هاد وحده اخرى عاوتاني؟ ياك ما هضر معاك شي حد، ياك ما بسل عليك، راه والله العظيم تنهزو ندير ليه الفلاقه. يا ودي بلا حلوف، ما كاينلاش نوصلوا حتى لهاد المصل. هو هذاك السي ابراهيم مول الحانوت راه حشمني قدام الناس. ايه حشمني وضحك فيا الناس وقال عليا سلام قدام يديا. وقال لك ما وقعتني حتى شي حاجة الا ما خلصنا بالقديم. صافي صافي وصافي، دابا نخلصوا على اللبس الجديد والقديم وخذي اللي بغيتي. وحتى نخلصوا. قلبوك يا وليدي على لا راه وجهي وجهك هذاك. واكل طريفه وحتى تاكل تاكل. كلي صافي. بسم الله، الله يعطيك الخير. وما انت ما كترضيش. فين غادي؟ والو نمشي، غادي نمشي اليوم عندي الخدمة بزاف، عندي ال permanence وغدا عندي ال doublage والتماره في البوليس. من طيبنا هاد بيبيه. صافي خلي لي حقي، خلي لي حقي تمشي. وانت غتاكلي البيبيه كيف؟ الله يرضي عليك وليدي. هذاك شي مسؤول كبير. شنو؟ مسؤول كبير. سير سير دير بلاطو سير. بدلتي. شنو تشرب؟ بغيت شي كويس. فودكا؟ لا لا، شي كويس ديال ويسكي. لا، بغيت شي كويس ديال اتاي، حيت دابا انا ملي كنكون service ما كنبغيش نضرب الطاسه. انت دابا service. غتشوفيني ماشي بالكسوه كنخرج لهاد الدولة، خصك ترد ليها البال، خصك ما تنعس لا الصباح لا الليل. يا بيبيش صافي، خاص من ديك البلاصة اللي عندكم لا ياك؟ تما ال VIP، VIP. شحال غتكون طالعه ديك الطابله تما داك الشيء ديال ال VIP؟ 3 المليون. تيتيز. هو غير شراب. اش غيكونوا كيديروا كاع دوك خدمتهم اللي غيخسروا 3 مليون و10؟ شنو خدمتهم هذوك؟ راه بزناسه غباره. سيري قولي لهم راه كاين واحد ال inspecteur واقف معايا باش يتخلاو يجمع لنا الباكيه شتو بالفلوس. انا هو دابا اللي حنشربوا عليها الراس. فين قال شفتي؟ واش تقطع الراس باش تسلم عليكم؟ هاد الشامبان. وليدي تفرحني. قرعه الشامبان سيرتو هاد. انا ما كنشربش حيت كان عندي service. الناس تاخذها راه كيصرفوها فلوس هنا. صافي خلينا نصرف. ماشي سير عندهم. سير عندنا شوية ديال. فريد. يا ماما. فريد. لا مامي. 10 هادي ما غاديش تمشي للخدمة؟ لا سير امي سير، انا دخلت الفجر من الخدمة عييت. والسي ابراهيم والحانوت خلصتيه؟ خلصت امي. سير وين تاخدي ما عنده شي حاجة، سيري سير امي سير. يا وليدي غير سير انت، انا ما عنديش لوجه باقي باش نشوف. سيري عنده سيري عنده. واخا وليدي. قول يعطيك شي parisienne يكون رطبه. الله يرحم الوالدين. السلام عليكم. السلام. بعض الخبزات. السلام عليكم. لا خير امس الخير. مساء الخير. يا لطيف، ياك لاباس؟ اش هادشي؟ كريساوني. يا ولي شكون دار فيك هاد الحالة؟ ما شفتهمش. يا لطيف. العار الا ما داو ليا مع ولدي. ولا شو بغيتي ولدي، اش بغيتي؟ قول لي وقف معايا. وانا غادي نقولها ليه، ولكن اسمح لي السي ابراهيم حتى انت راك بخويزتك وما كتحشمش. سمحي لي داكشي اللي درت لك. يا ودي المسامح كريم الوافي ما كيحافي، الله يهديك. ها اش بغيتي؟ الحانوت هو قدامك، خذي اللي بغيتي. الله يخلف عليك. ارى لي واحد نص كيلو ديال الزبدة بلديه هي، واعطيني واحد قرعه ديال زيت العود، واعطيني الزيت الرومية. اسيدي حنا مقبل وحنا واقفين هنا تنتسنى نبقاو تسنى. اسمح لي يا وليدي، هاي واحد شوية وغادي نمشي. اجا ولدي اجا اجا فين غادي طير؟ خصك ما بانش ليك. شاف الدربان باغي يتفرج في الماتش. بغا يتفرج في الماتش ورنا. احتراماتي نعمس. كاين شي جديد؟ نعمس درت المراقبة ديالي، لقيت المشتبه فيه ماشي خطير، والسلاح اللي عنده غير ديال بلاستيك. لقيته هو اللي كيتكرفس على سي ابراهيم. راه ما عرفتش هاد البلاصة اللي كتهضر ليا عليها. عرفتي اش غدير؟ وندوز من موراك مع ديك 6 6:30 ونمشيو لل restaurant. صافي يلا بسلامه. هادي restaurant international. هذا restaurant كيجيو لها النصارى معروفة وكيديروا حوت مزيان. هاد احسن بلاصة هي هاد القنت هذا. سير انا غنتكلم. مرحبا بالشاف. كلشي هانيه. هانيه الشاف هانيه. شوف انا بغيتك اليوم السي عبد السلام تشوف لي شي بليصه تكون VIP انا و دقيقة الشاف. حوت قديم صيفطك الحبس. لا الشاف دقيقة تكون تبلع على البحر فيراندا. انت ماشي ديال ال congélateur، هضره من الشبكة للمقله، هادشي كتبان لك باقي مازال كيتحرك النقا. بالصحة والراحة الشاف، مرحبا بك انت ومدام. الفرصة ندير لكم في الصورة تبقى لكم ذكرى. بالصحة والراحة الشاف. كان كيصحابوني شي المدام. وكتحكم تدرك موني هذا، عرفتي شكون هو؟ هذا هو مول هذا ال restaurant، عندي 3 restaurant ات وحمام قاصح. نص الخدامة ما كيخلصهمش، ولكن اللي كنحكو حتى كيعطي الريحة، وماشي غير هو الدرب كامل كلشي كيعرفني. شكل انا. اش قالوا لك هذوك المافيا؟ سولوني سميتي ولا شكون انا وين كنجي في الخدام، دابا يقلق لي ديك الخدمة ديال المونيس. وانت واش مشيتي عندهم شنو كيقولوا لك؟ قال لك فوقتاش يمكن لهم يدوزوا في ال barrage باش يدوزوا السلعة. ما السلعة؟ ياك ما جايبين شي مانط من الشمال؟ والله لا دازوا. اش من مانط؟ الغبرة. وشحال باغيين يدوزوا هادو؟ كرتونة ولا جوج؟ كاميو كله. كاميو ديال الغبرة. وداك الشيء غيطلع لهم غالي داك الشيء. ودابا تعرفي انا ما خدامش بوحدي، انا راه معايا، انا راه équipe ديال ال commissaire، كون عاد تجي البوليس، كون عاد سلطة بيضاء، كاين جارنا. لا بغينا نجمعوا دابا الحساب ما بين عندنا 20 مليون ما يتحيدش منا السنتيم. بزاف ونقولها لهم ونشوف. نسيت ما قلتلكش انت حقك، يعني انت معنا باش تاخذ داك الشيء يكون بلاد 25 مليون، خمسة ديالك. مزيانه 5 المليون. ما كاينش بحالك، انت واحد انسانه قنوعه، انت انسانه كتبغي الخير، شبعانه. انت ما خصكش تعيشي في الارض، انت خصك تعيشي في البحر، انت ميرنا. هاكي هاد المزيوده فكرتيني في امي. السلام عليكم. اش كديروا هنا في هذا الليل؟ كيفاش كندير؟ كنعلمها تسوق بالليل. انا استاذ ديال السياقه وتنعلمها الدرس l'en panne. L'en panne في هذا الليل بصح هادشي اللي كيقول الاستاذ ديالك؟ هادشي اللي كاين في الشعب. علاش كنتي معنقه؟ تعلمات مزيان وباركت ليها. في هذا الخلا هذا واش كضحك عليا ولا شنو؟ هادشي راه في القانون راه كيتسمى الفساد السي محمد. الشريف راه حنا ولاد الدار وراه مرتي معاكم بوليسيه في هذه المدينة هذه. Inspecteur بوشرا. ونزل نزل عندي بغيتك تشوفوا هادشي. نزلي انت يا ماما، نزلي. زيد اودي زيد وتحرك. خفف رجلك يا ولدي، زيد زيد. عصابة خطيرة بزاف. هاد الناس غتكون عندهم يد مع المافيا ديال برا. هذيك الفكرة اللي قلتيها بشرى ديال يكون معاهم هذاك البوليسي المزور فكرة ممتازة، ولكن انت الله يرضي عليك جاب لي هو بالضبط وعرفي اش تحت راسو. واخا. بشرى سمحي لي عافاك بغيت نهضر معاك. شنو؟ عندي لك واحد الخبر ولكن ما عرفتش كيفاش نقولها لك. شنو هضر؟ اش كاين؟ خطيبك رشيد. مالو؟ علاش انت كتعرفو؟ تعرفت عليه البارح في الليل. زيد معايا زيد. اش كدير هنا؟ كنت كندوز غير شي سوايع لواحد البنت وجابوني لهنا. السوايع في جوج الليل؟ لا ماشي جوج. بشرى هادشي اللي كديرها ماشي قانوني. مال حبيبي مقلق. غير خليني ساكته حسن. انا عاودي ليا ثقي فيا، انا راه ننصحك. كنت انا واحد السيد مخطوبين وكلشي وشدوه البارح مع واحد البنت بالليل. طيب خبارنا هذيك سمعت انا في commissariat قال لك تلاقى مع شي تحرش جنسي ولا ما عرفتش شي دريه قاصر عنده 50 ديال الحبس ما يتفكوا معاه، ماشي حتى شي دريه والله ما توصلك في صبعك الصغير ضفرك ما توصلكش، ولكن السيف ما يدير بحالك ولقاك مدمدم على فمك. خلي عينيك وشوف راه كاين الرجال. بدلني وجيت نحطي. اي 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 كي خلى الوالد الله يرحمه قال لك شحال من مرا خاصها راجل وشحال من راجل خاصو مرا. نوضي نمشيو لشي بليصه اخرى في هذاك الشيء ديال الفراغ وفي هذاك الشيء ديال الرومانسية، تما غادي تنسي هاد المشاكل. تنساي الحياة راه ما تتوقفش هنا، الحياة تستمر، الحياة تستمر. حبيبي انت روحي انت، لا حد قبلك ولا بعدك، انت ليل نهاري من جناري. تتبغيني ما تتبغينيش، تتبغيني. ما تتبغينيش، ما تبغيني، ما تتبغينيش، تتبغيني. عرفتي واحد القضية بغيت نقول لك بشرى. شنو؟ ديك الخدمة ما خصهاش تبقى هي خدامه فيها، ديك الخدمة ديال البار والليل والشرابات وداكشي ماشي ديالك. عندك الحق، وينيش غنخدم؟ ما عرفتش. كاين ما ديري، كاين les demandes الشركة ديال confection تجي كيبغيو دريات بحالك، ولا الا كيقبلوا بحالك بالله. surtout بنتي اللي ظريفة وكتجي في الوقت، اش غيعطيوك؟ كاع تصيبي الصيفات ولا تكفي السراول، فيها la mutuelle، فيها التقاعد، فيها المرض، فهمتيني؟ مضمونه. يعني الاخرى بحال كتفلاي. اللي مولد واحد اللويمه راسيباتو الوالدة مسكينه، ضروري خصني نديك نعرفك بها. فريد بان ليا بحال كتزرب شوية. لا. لا، انا راه ضربت رزقات، هادشي اللي موصيني عليه الوالد، قال لك ادخلوا البيوت من ابوابها. انا راه العائلة، انا باغي الحلال. كنموت على هاد الجو ديال الغابة. انا حاسه حاجة وحده اللي ناقصانا انا وياك دابا، قدامنا تكون كلشي يكون قلت منه عامرة بالكرعين ديال الغنم، كلشي بقيرش تما ديالها تيمشحر، وليداتنا كيلعبوا. اجا مصطفى، سعاد، طلقي خوك، ربيعة ربيعه. وربيعة كتشبه لك، قبيحة ربيعة. بخير، انا رومانسي، كتموت عليك ملي كضحكي ديك الضحكة، كيبان رضا الوالدين، كيتمشى ليا على رجلي. غير حاجة وحده واش راه كنطلب الله، ان وليداتي يخرجوا كيشبهوا ليك، حيت الا مشاو تطلعوا لي انا غالب الله. ما تيش الهضرة غتوصلي لا غلط. انا ما نوصلك، نخليك. والله ينهج جدك على جد الكلب. نوض نوض نوض. شكون اللي بغى يجيب الربحه؟ انت خصك تمشي تخدمي معنا في البوليس انت. علمه. انا ايوا. معلمه تضحك عليا. وقلبك بارد المعلم. احتراماتي نعمس، كانت واحد مدابزه بين جوج عيالات، ولكن دخلت وفكيتها. هاد العيالات دريكا كحل نعمس. انت شرفك بالعيالات، العيالات راهما النواره ديال الدنيا صاحبي، ولكن انت نيت باش بينك وبين الرومانسية والحب. انا كنحب المخزن نعمس. اسمع داك البريد برتك على واحد الخديمه غتبقى تاكل منا الشهد، ولكن راه من اليوم بنتك تحزم الصباط وتكون معايا راجل. ها معاكم نعمس. دير ليا داك الشيء، حيد لك الكارو، حيد لك الكارو غتموت اصاحبي. قال لي نعم سيدي غادي نخدم معاه، ولكن ما عرفتش فاش. انت خلي المسائل غادية بحال العادة، رحنا مراقبينهم، اذا اقتضى الحال عاونوا كاع. واخا نعمس. تفضل. تقعد شوية السي، اسمع تقعد شوية. واش البوليسي كينعس؟ حيد علينا داك الكارو، حيد على الكارو. شوف الا ما لقيتش ما يدار بديت تقيد غير النوامر ديال الطوموبيل اللي كيدوزو. فيق معنا صاحبي. شنو ندير لهم؟ خلف ورقة الطوموبيل. سير سير سير. عيسى الطوموبيل الاخرى الاخرى. السلام عليكم. هما دول اللي مورايا متفقين. فلوسي. بسم الله. شحال هاد شحال؟ اخويا انت جوع. يكون شتو نتوما هادشي بلا ما نحسبو. لا حسبهم نيت. ما تبانش الناس. ضروري. فين غادي بهاد الشيء؟ مارينا. مارينا؟ خلاص تحرك يلا. خلاص يلا. يلا عيسى يلا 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 فعلك يلا. تحرك تحرك. عندك الدوخ. جالس داخل معكم النهار الاول. يلا سيدي يلا. يلا يلا. يلا عيسى نشوف حالنا. طلق رجليك يا صاحبي، طلق رجليك. الهدف كيتحرك نحو الطريقة رقم 5. تسناونا نعطيكم مكان الالتحاق. طلع يا عيسى طلع. يلا عيسى طلع. عيسى هنا طلع طلع. يلا بزربه. رئيس العصابة نجح في اتجاه المسار. وصلت هذا الصباح بواحد المكالمة من عند السيد المدير العام كيشكركم على هذه العملية الناجحة. بشرى اجي معايا واحد الدقيقة، اجيو معايا كلكم. السلام عليكم. نشوفوا هذا الحمار اش غاشي لنا في هذا ال permis هذا. مزيان بعدا 200 درهم. يلا يلا قلبنا لك. يلا سير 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 سير. الصاد هذا rond-point بعدا مزيانة مريطة. وقف وقف صافي سلتي انت. كنتو كلكم كديروا بحال هكا كاع بلا ما توقفوا. انسان الرمر يقصر كره. دوز دوز. انتم كتشوفوا هاد السيد اش كيدير. منتحل هاد الصفة وكيضل يبتز في عباد الله. ها هو تاعي. هضر معاه، رفع شوية الصوت باش نسمعوه. الو. الو الحبيب ديالي، القطيطه ديالي، مياو. oui قولي شنو بغيتي حيت ماشي بوحدي. انا بغيت غير نقول لك هذيك l'affaire ديال ال barrage راه دازت 10 على 10 وبغيت نشوفك. اه مزيان، حتى انا بغيت نشوفك. فين وقتاش؟ وقتاش ما بغيتي، نديرو مع 5 في البلاصة فين كنتلاقاو ديما. صافي مزيان، انا غنجي. تنموت على الزين ديالي. ما عرفتش كضحكوا علاش، كندير غير خدمتي. ايوا سيدي تقدر الضحك، اللي عنده شي خدمة يمشي يقضيها، الله يعاونكم. يلا سيدي يلا يلا. بشرى باقي باغي نهضر معاك. داكشي اللي درتي مع الخطيب ديالك راه ماشي معقول وماشي قانوني، وكان من المنتظر نعاقبك، ولكن نظرا لهاد المهمة اللي راك قايمة بها تبارك الله عليك غادي نعطيك انذار وصافي. اسمح لي يا سيد العميد. الله يسامحك. مازال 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 بشرى باغي نهضر مع بنتي. واش ما كتفكريش في الصلح نهائيا؟ الحمد لله مازال ما درنا في الطاجين ما يتحرق. حبيبها أنا، حبيبها أنا بعدك، وربما جئت قبلك وربما كنت بعدك. حبيبها حبيبها. سيدي ولدي. أمي ما كاين باس. لا وليدي. اش اش تدي اش زيدي. يا ولدي. يا زيدي دخلي، يا زيدي دخلي. شنو خاصك شي فلوس؟ لا وليدي لا. لا وليدي ما خصني فلوس. شوف انت اش خاصك. اش خاصنا أمي، اش خاصنا؟ باقي ما عطاك الله شيء، تجوج بزكيه وتعمروا عليا الدار. امي ندير واحد القضية غنقول لك هذه الألف مرة، هذيك زكية راه ما طليقش لولدك، راه واخا نبغي ندير لك انت الخاطر راه ما يمكنش، حيت المرة اللي غنبغيو نتزوجوا غيخرجوا يديروا على l'enquête، وملي غيديروا هاد l'enquête هادي ولقاو داك البوب زناز وخوت في الحبس وخرجوني انا من الخدمة، شنو ندير؟ نمشي نقصص مع باه الكيف؟ نسير نسير شوية عليك. باها بزناس وهي تخلص الخطية. كما قلتي لي فين غادي بات التفركيسه؟ انا لاله غادي نمشي نجيب لك احسن تيتيز اللي غتكون العروسة ديال ولدك. تحكي لي شوية. وحتكون بحال زكية. لا الشيطان ما تكون احسن من زكية، قولي غير يا ربي تقبل بيا وصافي. الله يسخر لك وليدي اللي تشوف. امي باخ كان دابا خو راه فرح ولي يقول لي بابا جدو بابا جدو ولادي. واش بصح نيت با هو؟ كنت حشام. شوف غير الصورة تجاوبك. يا راسي. يلا يلا زيد نبخر ليك. انت كتوحمي عليا. زيد زيد نبخر ليك. تنقابنا سير امي سير. حاجة حبيبي بسم الله عليك. قتلونا امي انت، قتلوني انت. يا وليدي، يا او عمي. اي يا وليدي اي راه السحر حق والعين كتلحق عليك. الله ياخذ فيهم الحق يا وليدي. دور امي امشي بالزربه بالزربه. سربي. ها حيت ما تبعاني عين. لا وليدي اللي مريض، لا وليدي بخر حبيبي سير. اجي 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 يلا نسير. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة الا بالله العلي. ما كتعطلتي جيتي في الطوبيس. كنت نجيب لك شي شكيلات لان نتهز لك الحلاوة باش بغيت تفكريني في كل ليلة تاكلي وحيده تفكري فريد. وهادي غيعطوها لنا في العرس ندربوا روسنا من دابا ما حنا باقيين. لا شكرا. انا بغيت نجيك من الاخر، ديك الخدمة اللي كتخدمي خصك تحيدها. من بعد درتي الفلوس دير شي petit projet ولا شي حاجة وخدمي في الحلال. دير شي محل ديال جافيل وكريزيل وداكشي ديال الشفاف وبيعي مع الناس على الاقل كتدخلي المسائل الحلال. والله ما كرهت نديك دابا نعرفك بامي. انا بغيت ناخذك. حق الله الا باغي نولد معاك الولاد. بغيت انا وياك نديرو شي عرس. ما بغيتش غير الدربي يسمعونا، انا بغيت المدينة كلها تسمعها. فريد وبيبيش في العماريه. وانت المستقبل ديالي كاين الفلوس. انت نهار غنتزوجوا ان شاء الله اختاري فين ما بغيتي نديك في شهر العسل، يا لبنان يا اليونان يا افغانستان، فين ما بغيتي، يا برلين يا فرنسا، انت امري وانا نخلص ونولدوا الولاد بزاف. انا بغيت امي مسكينه ما حتى باقا هي دراريه وبولادي، وتقول لهم نكوخا مومو نكوخا نيني. نتوما زعما الناس الامن غير اجيو تشوفوا واش راه خصك l'autorisation. لا انا عادي، انا عندنا واحد ال commissaire صاحبي، ماشي مشكل. الا كنت انا باغي نتزوج عجباني هاد البنت وبغيت تسيني ليا ما كنت ولاش انا كاع بغيت انا الترخيص، انا نعرف عليك كل شيء، ما تعرفينيش انا البوليس. حتى انا كنعرفك مزيان. وتزعطتي فيها وتبليتي انا بنتك بالكسوه وليتي بحال المدمن على الكساوي. شوف غندير معاك حبيبي واحد القضية، ولا شي نهار سمعت شي concours ديال داك ديال رجال الشرطة ديال العائلات غنقولها لك. انا ما خرجني دوزي البوليس ديري officier، انا بغي نبدا كل مرة نشوفك نقرد فيك، ولا ما نجحتيش وسقطتي من نجي من الخدمة نبقى نعطيك الكسوة لبسيها وزدي الفردي بديت تلعبي بيه هو والمنو تكتفيني. انا بغيت تبقاي تبهدليني في الدار، انا بغيت تكتفي ليا ايد مع رجل، انا باغي نضحك، انا باغي مع القطيطه ديالي نحس براسي حباس، وانت هي اللي معتقلاني. انا راه بوليسيه دابا بصح. لا لا صافي، لا لا صداك البوليس، وليتي بوليسيه ديال بصح وكبيده ديالي بيني ليا، جبتي الفردي جبتي ال menottes، فهمتي؟ ضحكينا. ها تصوري معايا بوليسيات بصح ديري ال menottes كتفيني كتفيني وخودي، وحق الله الا تنموت عليك. درتيها بصح حلي المنوط، حلي المنوط. علاش؟ دابا داكشي كنتي كتقولي كنتي غير كتكذبي عليا. غادي نمشي بوحدي، غادي نمشي بوحدي، غادي نمشي بوحدي، نمشي غادي نوقف بوحدي. حل عينيك الحمار. حوري امك. هز راسك الكلب. كلب هو باك. مالنا ياك لاباس؟ بشوية راني جاية. السلام عليكم. وعليك السلام. هذه دار فريد؟ هي هذه. عندنا امر بالتفتيش. علاش تفتيش يا سيدي؟ سمحي لنا لاله. كيفاش؟ اسمح لي، رانا غير بوحدي وفريد راه مشى للخدمة وليدي. اش كتفرع انت؟ يا راجل يا وليدي وقروا راه تا هو بوليسي بحال ويلي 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 دخلتي ليه البيت وشوف راه تا هو عند الفردي يا وليدي. ويلي صفرت الله، راه تا هو عند الفردي وراه الشيطان حي. بدر الله يهديكم، واش بغيتو نديرو صباعي في ودنيا ونخوت نلم عليكم الناس؟ راسكم راه لاش انت ما تشرعوني منكم. زيد انت زيد تكتفش عليا زيد. مرحبا. ولي لا عاوزك الحبيب ديالي. والله يا حليم. هوبا سير هوبا وحارس حارس حارس. ما فين تمشي؟ الله يحفظك الله يحفظك، غلطت طلبتي في الله. أمان أمان. كاين شي مشكل؟ لا الدنيا علاش؟ كاين شي ما نقضيو؟ شكون هو هاد الحمار هذا اللي كان كيغوت امي امي؟ هذا واحد البوليسي مزور جبناه. البوليسي مزور؟ هذا ما يكون الحاج صاحب داودنا. جيبو نخراو عليه بالضحك. هي الاولى. نجي معاه شي حاجة اخرى؟ جيب المسكه معاك. واخا. قاعد هذاك المزور. ما يكونش مزور، عارف راسك ما كتهضر. ياك ما ولفتينا. ولتي ما ياكل وكولا. خليه معنا، خليه. مشي مشي مشي. سخيتي بينا حبيبي. سكتنا. زيد. فين غادي بيا؟ شنو غادي؟ غادي نديك تبرع مع راسك. زيد. شنو غادي يوصيو عليا؟ يوصيو عليا. وانت زيد شنو غادي يوصيو عليك؟ زيد. الحمد لله على لطف الله. وراه هادشي علاش قال لك رضا الوالدين كتنفع. وهذا هو حبس حقوق الانسان. طلع على عظم الله. وهنا في كتنفع رضا الوالدين. الله. شحال في الخاطر نعم مولاي. شيبة اللي بالشيبه. حلو ولا مسوس؟ حلو حلو. التامو مع البوك. صاحبي مصدع راه كنتفرج. بارك. بان تما. أمي أمي أمي. ما كنتيش عارفه بلي ولدك بوليسي مزور؟ ولا بنتي، انا حاجة وحده اللي كنت نعرف، هو المخزن ما معي لعب. مالك ما علمتيها الهضرة اللي كتقولي فيها دابا؟ والله يا لو جات اش غادي نعمل، ولدي مسكين. ماذا يريد كل واحد منكم أن يكون في المستقبل؟ لاعب كرة القدم. جيد. قاضية. قاضية. نعم فريد. بوليسي. صمت. لا نقول بوليسي، ماذا نقول؟ شرطي. شرطي. جيد. إذا ماذا نقول فريد؟ شرطي. شرطي. يلا قف إلى السبورة، اكتبها. عشيتي مات با خلى عنده 10 سنين، ما خلاني لا حنين ولا رحيم. عريت على كتافي وخرجت كنخدم، كنبيع الخبز في باب الدرب، عمرني ما فتو. كانوا الناس حاقرين علينا وكيتعداو لي على ولدي، كيقولوا لي غير ولد الخبازه. واش انت ما بغيتيش تحشمي؟ جيتي عاوتاني. واش هضرت معاك من مرة تبريتي ما باقاش تحط لي هادشي ديالك هنايا؟ اسمع عليا انت هادشي، اسمع عليا هادشي، اسمع عليا هنايا ياك كتبت عليك. نهار حن علينا الله وقال لي راه قبلوه في البوليس، ما قدتنا فرحه، وقلنا حتى حنا راسنا غادي يتهز ما بين الرؤوس. ولاو الناس كيقدروه وكيحترموه، وشحال من عائلة كانوا بغيت نسبوا معانا، بعتونا بنتهم كاع. إيه كان ظريف وكيدير معاهم الخير، شحال من واحد وقف معاه وفكهم كاع. كي كيدير يفكهم هو بوليسي مزور؟ ما عرفت، ولكن المهم هو كيفكهم. ولدي قلبه بيض، والله الا بيض بحال الحليب. شنو هو المستوى الدراسي ديال ولدك؟ ولدك قاري؟ ايه ولدي قاري، وصل الشهادة. وصل الشهادة وخرجوه حيت قال لك وصل 21 عام. بقى تدار 21 عام وهو في الشهادة. إيه. تبارك الله. الله يبارك فيك. وانت ما عمرك ما سولتي راسك كيفاش ولدك عنده غير الشهادة وخدام في البوليس؟ ولا مال الشهادة؟ ها هذاك ولد لا خدو جارتنا راه يلا وصل هذيك بدا الاول، وراه تبارك الله راه وصل للبرلمان. ولدي مسكين وصل الشهادة وعزيتو فيه بوليسي. عرفتي شنو غندير دابا؟ غنخليك تمشي، الا احتاجيتك غنعيط لك. عرفتي ولدي والله ما عنده زهر مسكين. عرفتي هذاك النهار اللي شديته فيه اش كان واقع؟ شنو وقع؟ كنا يا لاله بغى يجيب لي هذيك البنت نشوفها اللي بغاو يتزوج بها. هي عطاني مسكين 20,000 ريال وقال لي كيشري الحلوة وصوبي الدار. قال لي راه غادي نجيب هذيك البنت اللي كنحماق عليها وكنموت عليها بغيت نتزوج بها. قال لي سميتها بشرى، وقال لي بيولد معاها الوليدات زعرين مسكين، ولكن هي راه قدام النحس لعندك. إيه على قاش نهار تلاقى معاها ولدي وقع ليه المشكل، هادشي وبخرت ليه. ياك منحوسه ياك بنيتي. بسلامة عليك لاله. خلل بسلامه. في الكلاصون. الكلاصون بارد. ما عرفت باش يسخن. جيب لي السيجار. باش نشعلو. نزل. مالك مكلخ؟ مالك؟ حيد زغبك على الشليطات، حيد زغبك. غني لينا، غني لينا شي حاجة. انا وانا وا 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 وا. سالات الموسيقى سالات. كي درتيها؟ شوف. شو هاد الغنى د الموت انت هذا؟ بغيتي نوض لك عاوتاني؟ يلا زك تلقي راسك. رضينا بالهم رضا بينا، درنا عند راسنا وصبح عند رجلينا. الحمد لله اللي بان على حقيقته. زيد موس كنتينا ما بقيتش زربانه. الله غير خلص. هذا يمتى قرا باش يولي بوليسي؟ هذا راه ما قراش حتى باش يولي serrure. قال لك بوليسي. وسكتينا واش ما كتساليش؟ يلا يلا. طز البوليسي طز. باز اللي فيه شي فيه. عمرك تبدل ليا لطيف. بيتي حبيبي حسدوك حبيبي، حتى انت صدقتي ما عندك زهر. حسدوك يا حبيبي حسدوك، حتى انا ديك الخديم اللي كنت جبنا منها الخبيز حسدوك يا حبيبي. لا لا حبيبي ما قدرتش نشوفك بعيد مني يا حبيبي. الله يدير تاويل ديال الخير. خصنا نمشيو راه تخرج عليا. بلاتي يشعلوا الضوء. شنو بغيتي تشوف فيا؟ ياك ما نوض نمشي في حالي. انا كون عرفتك جاية انت ما نخرجش. انا كنت نصعب جاية عندي امي. امك الله يعمر لها الدار تعرفت بها. لا مشيت حتى لعند امي حتى هي خلاتي ديك الشريفة مسكينه. دابا انت الحبس دخلتينا ليه زعما؟ اش باغا مازال؟ ولا جاية وقرا بغا دير الافلام ديال الميريكان تهربيني. انت ما غديرش عقلك. مالك عندك هاد الافكار مالك؟ انت كاع هربتي. غتبقى ديما recherché. ولا جاي عندي اش تبغيني؟ قولي كنبغيك. داك الوارد تنبغيك تتبغيني. افلام الهندية داكشي كان كله كذوب. كنت كضحكي عليا باش تربحي عليا ال grade. اش درتي تاني؟ شكون اللي درك لك العين؟ خدام انا فواحد اشي ناس، انا فواحد ال suite تندير bon شقال اليوم نطق الصباح باش ناكل الخبز. كيفاش في suite؟ الناس راه عايشين، الناس عايشين مخيرين، عايشين احسن من ال civil. تيدوزو النهار هنا وفي الاخر كيمشيو باتو بديورهم، بقى خاصهم غير la piscine ما جابوش ليهم بالراين. وهادشي راه خصو يتقال. لما غيتقال؟ المسؤولين. المسؤولين راهم اللي كيحلوا لهم البيبان. ودي عليك باقا عاقل على ذاك الحبس القديم. الناس هنا راه كتبيع وتشري من الحبس. كيديروا لي صفار برا التليفون. هذا دابا انا خليتهم، شوف علاش فين كيخطوا، واش باغيين يعبروا. مافيا تبيع في كل شيء، حشيش، شراب، خمره، فينيت، ما عرفت شنو كاين، شي حاجة واقيلا كبر. هادشي كله هو واقع بالحبس، حنا ما في خبارناش. على حسب ما عاودتي لي هذاك فريد راجل مهاور وما كيعرفش اش كيدير. ها واش اللي عاوننا هو، حتى حنا غادي نوقفوا معاه وغادي نطلبوا ليه ظروف التخفيف. مالهم على هاد الحبس بعيد بحال هكا. انا بنيتي راني نسمعك هكا. امي حبيبي حبيبي، توحشتك توحشتك وليدي، توحشتك. تكرفسوا عليا امي، انتي تكرفسوا عليا ولاد الحرام. الله ياخذ فيهم الحق حبيبي، كوني قبضوني معاك وليدي، توحشتك. لا ما تقوليش امي، ما تقوليش الحق. سواء يا حبيبي تاكلي مزيان يا حبيبي، كبدي الدنيا كلها كحلت في عيني يا وليدي. كما جاب الله بنت الناس اللي وقفت معي وجابتني لعندك، كنا راه مت بالفقص حبيبي. هذيك امي انت راح نشافني، ولكن الله يعمرها دار جاتني نشوفك وليدي. امي هذيك راه بوليس. الله يعمرها دار وقفت معي وجابتني عندك وليدي. كي بقيتي شوية؟ الحمد لله حبيبي، الحمد لله. صحتك حبيبي. زيد وليدي تاكل معايا. صافي. هش الحمد لله. يلاه وليدي تاكل باش تاكل معايا. بقيت مع ولاد الحرام في هذا الحبس. بسم الله. كرفسوني. بسم الله وليدي. كرفسوني ما مولفت الحبس امي. ان شاء الله حبيبي، الله يحفظك. كل حبيبي. عاوتاني امي رفيسه وفي الحبس. يا وليدي حتى كيجي عندك الناس للدار امي؟ لا وليدي ما تجي عندي. عمرك شحال شي واحد الباب، حيت ما بقاش الثقة في العيالات. كانوا العيالات بحالك واحد الوقت، ولكن دابا كلها. كولي معايا، واش راكي معايا؟ واش راكي؟ ما كتاكليش الماكلة ديالنا. بسم الله. قلت يا امي يلاه بغا يحطوا لنا الماكلة ديال البيدونسي وانت طحني قهرتنا امي انت ديك الماكلة. واخا وليدي كل بصحتك يا وليدي كل. طيب شوية. ما تهضرش على هادشي انا. مش شفتوني قتلوني ولا تخلصوا عليا فين غنوليهم. واخا تشوفي فيا انا بحال برا ما كنعرفش نذبح دجاجه انا، انا كنخاف. ما خفتيش ملي كنتي بوليسي مزور جيتي حتى لدابا؟ راه الا صدقات غيخفوا الحكم، واش فهمتيني اش تنقول؟ ها الكريمة. ولكن تقليد الله. شنو؟ لو وقع لي شي حاجة تطلعني في فمي. سربي راسك، كتطلع لي الصواريخ تما. زعما شنو؟ صافي سير بيه. وما كذبش هاد فريدة، مجرمين عايشين في 5 étoiles فعلا. هادشي بزاف. Oui ال boss. لا لا ما خصنا والو، عندنا الحلوى، عندنا العنب، عندنا كلشي. الكلب راه سخرنا، ندمنا مو على النهار اللي فكر فيه يتفلى على سيادو. كل يوم غير يدوزنا لنا الفلوس الحساب. على ما حال دابا راه عندنا الناس ديالنا تما، ال barrage sécurisé، كلشي كاين. ما تخاف والو، كلشي يدوز مزيان. انا ندوزو لك يقول لك l'adresse. Hello. Yes, I know. I spotted it. Double check with Roberto. He has the right pattern. Okay. Okay, boss. أموري هذيك. بارك هذيك الساطه ديال الكباري حنشه. هذيك حسبها معايا من الاخر، غادي نتفاهم معاها مزيان. المهم نقضيو هاد العملية دابا. شكون اللي دار هاد ال barrage هذا؟ شكون اللي مكلف به؟ على حسب المعلومات الاخيرة اللي عندنا ال chef، barrage واحد اللي كاين هو اللي في خرجه l'autoroute. واحد ال barrage الثاني منين جا؟ ايوا راه هادشي اللي خصك تعرف، هادشي اللي خصكم تعرفوا كاملين، وتحركوا شوفوا منين جاي هادشي. كلمة السر فؤاد. ما تنساش داكشي اللي اتفقنا. صافي كون هاني. خلي هاد الكوفر. هي هادي. خلي هادي. هادي هي الثقة ديالي. إلا عجبك هذاك أنت غادي تمشي تونسو. دي هذا. شنو نبقاو هنا؟ والله الشيف ما عرفت، عاد تصيدت لقيت راسي وسطو. شوف من قبيلة وانت كتسخسخ فيا، دابا غادي تجيني نيشان وتقول لي شكون اللي مرقص هاد المافيا هادي. ما عرفتش شكون الشاب ديالها، ما كيبانش. وما عارفش شنو عارف. لكن نعرف بأن عصابة خطيرة، عندهم البطوات وكيتاجر في المخدرات والأعضاء البشرية. مكشف إلا كان ممكن شقيوة كارو. ما تدفعش دين امك. كمل. حمار الاخر. شكون؟ ياك لاباس؟ الاخبار خير ان شاء الله. ايوا زيدي زيدي دخلي. ما نقدرش نبقى معاك بزاف، جيت نقول لك على ولدك فريد. مالو؟ لا لا لا، راه تعاون مع الامن وبسببه باش قدرنا نقبضوا على عصابة كبيرة وراه خفوا عليه في الحكم. الله يسمعك اخبار الخير. ياك جيتو على كلامي، ولدي بوليسي حور وعزيز عليه بلادو، ما كنت تشوفي شحال من عصابة حابسه عليكم من هنايا. هي بنيتي. سلام على الكلام. الله يسمعك بنيتي اخبار الخير. الله يرضى عليك. حمدك يا ربي ونشكرك. الحمد لله. حمدك يا ربي ونشكرك. نظرا للتفاني ديالك في العمل والمجهود اللي كتبذلي، الادارة راه قررات باش ترقيك لدرجة ضابط ممتاز. هنيئا لك. Je suis sûr que c'est un jeune avec qui. جيب درجة شريف. OK. مراتي مشات عليا وما عرف شكون داها، ولا لقيتيها ما يخصك خير. هاد المرة عندك شي تصويرات تماك؟ ايه. شحال بينك وبين فلاج؟ بيناتنا غير شي 40 عام. 40 عام. المهم غادي تهبط للسكرتاريه ديالي، غادي تحط numéro التليفون وتاخذ numéro تكون تصيفط ليا الفلوس. وهاد مراتك هادي من هنا واحد اليوم غادي نجيبها لك ان شاء الله. ان شاء الله بس. الا ما حرمتش. تفضل اسيدي. Au suivant. Au suivant. كتبغيني ما كتبغينيش، كتبغيني ما كتبغينيش، كتبغيني ما كتبغينيش، كتبغيني. أخبارك 3 سنين ما شفتك، ولكن الحاجة الوحيدة ملي كندخل لهاد البيرو كنقول لها صباح الخير الخطيطة ديالي هي هادي. منين كاينة الحوت؟ شو ناكلو عندو انا عارضك. لا ماشي تشد، شدو شحال هادي 3 سنين باش تشد. بقى هادي الحوت périmé قال لك كيطيب بالزيت المحروقة ومسخ لي ولده بزناز هذا. الحمد لله انت ما وقع لك والو. كنت خايف عليك لا تسمي ولا شي حاجة، هادشي كون ما وقفت معاه والله على طلقوه. من نهار شفتك بغيت نسولك سؤال واحد وتجاوبيني، ودخلت عليك بالله ما تكذبي عليا ولا تقلقي مني. دخلت عليك بوجه الله انت باش كتعومي وكتزيدي بحالك وحنا كنكحالو. نوضي نوضي خليني نمشي نقري لك شي سم على شي وحده تحرس بين راس العيالات وما غسراول على الخيبوعه على اختك اللي تشوفوا في امريكا تقول عليكم. يلا وحسن هذيك ال restaurant اللي مشينا لها. بسم الله. كي جاتكم باوروبا؟ انا وليدي ريا قديمة شي شوية. ابي يعاودوا يصبغوها ويقل. راه ما تتحشمش. امك تتكذب عليها. انت ما كاينش عارف العافية انت صافي وليتي كتغري من امي، امي مرا كبيرة. شوف غادي نهبط الروم ندخلها لوطي باش توضا وتسلم الكعات، وانت غادي نديك فيان اللي هنا كاينه جيت مول قناتي. فيان ليالي الأنس في فيينا أنا تيريرارارا تيري. فين أمي؟ أنا حمقالي تبعك أوليدي. أمي الوليد عزيز عليا ومراتي حتى هي، أمتي شحال حنينة ورفيستك شحال بنينة. ترى حتى واش خلينا نضحك مع مرتي غتجي الحكاية من دابا.